غير هكا Ça y est, représentant disco شناوة طريق الغزلان. اللي بين عطاينا ركبتك في الشيرات وانا ولد القحطة. ما تنويش باش ترقد فيه، وانا نيك لك امك في مصطفى الشاكر، رانيك امك، رانيك امك. هي عاود عندي. السلام عليكم، باردينو معكم représentant disco شناوة تاع طريق الغزلان. 1 2 3 viva l'Algérie، وتحية سيد الرئيس فخامة الرئيس أمير المؤمنين رضي الله عنه وأطال الله عمره. يا الجردان، راك تشوفوا بعينيكم وين رقدتكم يا الجردان يا المنعولين. نيكم ماتكم يا ولاد القحاب يا العطايين. انا نيك لكم مك يا ولد القحبه، ونيكم مك ما تكون راجل يا العطاي. شوف نيك مك نربح، نيك مك نكت لك اليوم، نيك مك نربح. فريق الوطني رانا معاك في السراء والضراء، وعلى بالي نتوما الجزائريين بلي ما يحبوكمش هذا العالم تاع زبي. نيك مك يا العالم، ونيك باراك اوباما تاع زبي، هذا هو العالم باسره. تحية بوتفليقه، والله ينصر الامن نتاعنا البواسل، والله ينصر الجيش نتاعنا البواسل من الطماعين اللي حاوسوا يحتلوا البلاد ومن ناطو الجايح. الله ينعلكم وينعلهم الليبيين النقوشه. انيك امك انا وكلتك ماكله اللي ما تاكلهاش يا العطاي. انا بالي بلي ما عيطش ولد القحبه وجاي من تدي عيد. نيك امك انا نيك امك ونقهرك يا العطاي. نربحك بالون ربك، نربحك بالون، انا نربحك caractère، ثقافة، نربحك دين، نربحك علوم، سياسة، politique، كيما تبغي يا الجردان نتاع الزبيه ولد القحبه. نيك امك يا العطاي. اسمع يا ولد القحبه. ها هي باردينو معكم. الله يرحم 1.5 مليون شهيد، والله يرحم زبانة، والله يرحم حسيبة بن بوعلي وعلي لابوانت يا الجردان. باش نوريك تاريخ الجزائر يا ولد القحبة. انا نيك لك امك تحكي تبكي، امك نيكها لك يا ولد القحبة يا العطاي. نيك امك، نيك امك، نيك لك امك انا ولد القحبة. بيسبول تهدر ربك. شوف نيك امك نيكك في الستاد اليوم، نيك امك نيكك في الستاد يا العطاي. نيك امك نبين لك حنا تيجي يا العطاي. لازم للشعب الجزائري ما ينجرش في الشيء اللي راه فيه، نبينوا لهم الثقافة، نبينوا لهم باللي حنا رجال، حنا ما نحقروش في بلادنا، لكن نحقرك يا العطاي في بلادك يا ولد القحبه. انا نحكي لك في بنغازي نيك امك، لا نيك امك نعدي باباك يا ولد القحبه يا العطايين. نيك اماتكم الليبيين تاع زبي، ونيك اماتكم يا السوريين تاع زبي، يا اللي راكم مخلطينها يا ولاد القحاب يا عالم زبي. ونيك امك يا الملك تاع المغرب تاع زبي، دير الاستقلال البوليزاريو ولد القحبه. اما انت يا بن عبد الجليل نيك امك. اللاعبين هذه، وانا حسيت هذه اللاعبين كانوا باش يفوزوا لان في واجبات اللعب. باذن الله رايحين نربحوا، باذن الله، باذن الله نربحوا باذن الله، لان دعوة القذافي تخلص فيكم اليوم يا ولاد القحاب. نيك امك نربح يا العطاي، نيك امك عبد الفنقره نعدي بوك تدير شبوب كي الناس اكون كنتي. نادي بوك. هاو البيت باذن الله نربحوا ان شاء الله. عبد العزيز بريش. يا رب يا رب. روح نيك امك، نيك خبط فمه ولد القحبه. ها هو القذافي، القذافي، الله يرحم القذافي. الجردان الجردان، نيكك اليوم 3-0. شوف كي داير سودان. ايوا سودان. الله يحفظكم ولادنا، والله ينصر رئيسنا، والله ينصر حكامنا يا ربي. قولوا امين يا الجزائريين. تحيا الجزائر. ونربحوا اليوم ان شاء الله 0-0 contre على الجردان. نهار والديهم الكلب، قلت لك بلي نربحك، والله نربحك. شوف ليه شوف ليه. وزيد دير صعوبة اكثر لليبيا. قلت لك ممكن حتى الظهير يبقى المدافع الليبي يساعد، ولكن شوف هذيك اللصقه، شوف يعني بدون ما يتعصب، بدون مراقبة، يوزع كره جميلة اللي تحفز في راس كما راس جميل. فرحه كبيرة. اوه ولد عمي ولد برشا ما دارتهاش، كريستيانو ما دارهاش، الملعب الشهيد مصطفى كريستيانو ما دارهاش. الله يحفظ الخضراء، واللي ما يبغيش الخضراء نيكوك من فمه ولد القحبه، نيك ماتكم يا اللي ما تبغوش الجزائر. تحيا الجزائر، والله يخلي بوتفليقه 1000 سنة. ابو الثقة ديال ابو الثقة ديال. شوف الله يحفظ الجزائريين، حنا نلعبوكم caractère. عجيب بابا جاي يقولوا شرب بابا في غرفتنا، خاصو كي راه يضرب، لان الشعب الجزائري متخف عليهم، متخف عليهم باش الشعب الجزائري هادو لا بلا خشب، هادو عمرهم ما يبوكم.